أهلا وسهلا فيكم بقناتنا. وصفتنا لليوم ملوخية بدجاج بنكهة رائعة. خلونا ندلع كرشنا ونبلش. منروح على المقادير. لسلق الدجاج بدنا فروج، 10 حبات بصل، 6 فصوص توم، حر وعيدان قرفة، كبشة قرنفل وهال، نص ملعقة صغيرة 7 بهارات، نص ملعقة صغيرة فلفل أسود، نص ملعقة صغيرة قرفة ناعمة وملح. بعد ما غسلنا ونضفنا الفروج منيح منبلش نسلقه بطنجرة فيها مي على نار مرتفعة. منحط الفروج ومنبلش سلقه. هلأ منشيل زفرة الفروج عن وجه المي. ومنزيد البصل، الثوم، عيدان القرفة والحار، الكبشة قرنفل والهال، 7 بهارات، الفلفل الأسود والقرفة الناعمة، الملح. منحركن ومنتركن على نار منخفضة حتى يستوي الفروج. هلا الفروج صار جاهز معنا. منشيل الفروج ونتركه ليبرد على جنب، ومنشيل البصل لأنه بدنا نستعملهم بعد شوي، ومنخلي مرقة الدجاج على جنب. للملوخية بدنا 350 جرام ملوخية يابسة، ضمة كزبرة خضراء، 8 رؤوس توم، ملعقتين ونص كبار كزبرة يابسة، نص ملعقة صغيرة 7 بهارات، نص ملعقة صغيرة فلفل أسود، نص ملعقة صغيرة بهار حلو، نص ملعقة صغيرة قرفة ناعمة، ملح وحار. منبلش ندق الثوم، الحار، والبصل اللي سلقناهم مع الفروج. ومنزيد عليهم الكزبرة اليابسة ومنخلطهم كتير منيح. هيدي الأكلة بتحب البصل كتير والثوم. بعد ما غسلنا الملوخية مزبوط وصفينا ميتها، هلأ منبلش نقليها على نار متوسطة. منزيد سمنة أو زيت حسب شو بتفضلوا، ومنبلش نقلي الملوخية. مننزلها على دفعات ومنحرك. هلأ الملوخية صارت جاهزة لنزل عليها الثوم والبصل والكزبرة اليابسة والكزبرة الخضراء. بخلطهم مع بعض كتير منيح. وهلأ ببلش زيد مرقة الدجاج. بدني بزيد مرقة الدجاج حتى تغمر الملوخية كلها، وبحرك كتير منيح. وبهذا الوقت ولبين ما تغلي الطبخة ببلش فصفص الفروج. هلأ بزيد الدجاج، القرفة الناعمة، فلفل الأسود، 7 بهارات والبهار الحلو، الملح، وبحركن كتير منيح. هلأ بعد ما نشفت مية الملوخية صارت الملوخية جاهزة معنا. بيتقدم مع الملوخية رز. ألف صحة.